تما داك الدري معاذ ولا شي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تشاهدوا دابا حنا دابا في منطقة جبلية اللي جيتو ايوا تيني غاساتيني كتعمر انت وجدني. كنتواجدوا في هذه المنطقة يا اللي انا ورد اني كتوجدني. مع السي عبد كبير مصباح. السلام ها عليكم. هي فتيغني. كي داير اخويا كلشي مزيان؟ والله يصلح ايامكم اخويا راه مزيان تخيب حنا هضرنا شويه على هاد لاغوت ديالكم في التليفون باش الناس ينتبهوا لها والله العظيم. الله يبارك فيك اخويا تحياتي لكم. انت تشوف السي عبد كبير اخويا حنا في هذه المنطقة كتسمى منطقة الجمع. يعني زوينة هذه المنطقة وكي تشاهدوا انتم دابا حاليا دابا انتم في جبال انتم تشوفوا في الصوره الناس دابا الناس في الصوره الناس هي اللي خدامه هنا تتصل نعم. في الطريق وتتقاد. نعم. كي تشوفوا معنا هنا في الصوره، ولكن هنا تنتسائلوا الصوره راه واضحه. تنتسائلوا فين هو الدور ديال الجهات المسؤوله باش انهم المساله ديال شق وتعبيد الطرق في العالم القروي. نعم. فينا هو حق العالم القروي وهذه الجبال وهذه المناطق من الجماليه اللي تعطيها مراكش بالسياحه. انتم تشوفوا في الصوره في سميتو يمكن دير الصوره للناس باش يشوفوا المجهودات اللي تيديروا السكان. لا الناس عنده حنا الطريق اللي واقفين فيها حنا دابا حاليا كيصيبوها غير مواطنين ما تتصايب لا جامعه لا والو. متطوعين كيصايبوا هذه الطريقه هذه تبارك الله عليهم وتنهنيهم وتحياتي لهم جميعا. انه يكون خير ان شاء الله يكون خير ويكون واحد الاهتمام معقول لهذه المناطق بعيدا عن الحسابات الضيقه. الحسابات الخاويه اللي تمشي للمواطن الضحيه ديالها. لانه احنا اليوم تنتكلموا على المغرب القرن 21. المغرب تي جي في مغرب عصر تطور مختلف الامور ديالو. حنا تنتكلموا على التي جي في وعلى عدد من المشاريع ومازال العالم القروي الطريق ما عندوش الماء، ما عندوش مشاكل مطروحه. الاناره العموميه فيها مشاكل كذلك. كاين المشكل واحد العدد ديال المشاكل للاسف نتمناو انه يدار لها الحل. فعلا هادشي اللي كاين ونتمناو خير اخويا السي عبد كبير، نتمناو خير ان شاء الله. وشكرا لك اخويا السي عبد كبير.